لاباس عليكم؟ هانيين، اموركم بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيده. عواشركم مبروكه بالصحة والسلامة والتيسير. اليوم ان شاء الله غنخدموا هاد la pâte، كتجينا اكثر من رائعه، خدموا بها اللي بغيتو. نبداو ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. عندي يا لاله في هاد la pâte كنحتاج شكلاط، سكر glacé spécial، جيلاتين، nappage، glucose، النكهات والالوان، وكاسرونات جوج، وحده فيها الماء وحده غنديرو فيها الشوكولا. كناخذ الشكلاط كالا، من الاحسن تخدموا بكالا. كناخذوا باكية ديال كالا فيها 5 ديال البلايك ديال الشكلاط، كندير 2 بلاكات ونص. انا درتهم في هاد الكاسرونه وقطعتهم، وكيبقى ليا 2 بلاكات ونص. هانتوما 2 بلايك ونص اللي بقاو، و2 بلايك ونص درتهم صافي. هنا غادي ندي فوق العافية، انا حاطه كاسرونه فوق العافية وغنحط هذه فوقها ونخليها تذوب على خاطرها حتى تذوب ليا مزيان. وغادي نزيد ليها 2 معالق ديال الكليكوز، ما تفوتوا 2 معالق ديال الكليكوز، ولا درتوا الباكيه كاملة كديروا 4 المعالق ديال الكليكوز. المهم نعطيكم النص وانتوما ديروا النص، ديروا الربع، ديروها كاملة. المهم تبعوا غير الطريقة راه غادي تنجح ليكم وغادي تنفعكم بزاف. هاد la pâte نزولا على طلب واحد المتتبعه ديالي وفيه القناة، هي اللي بغاتها، عيطات ليا، اتصلت بيا في الواتساب وقالت لي اختي حورية الله يعطيك صحيحتك ويجازيك بخير الا ما حطي لينا la pâte chocolat اولا la pâte glucose، ولا المهم اي حاجة حطيها لينا. انا قررت اليوم باش نحطها ليها وليكم. شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على الكلام الطيب وعلى كل من خدا وقيت من وقته وخصو ليا. كنشكرو بزاف، والله هو اللي غيجازيه ماشي انا. الله يجازيكم بخير والله يعاونكم ويقدركم ويعاونني حتى انا ويقدرني على القناة ديالي تطلع ان شاء الله وتزيد. ما نكذبش عليكم، حتى كنبغي نوقف المتتبعات ديالي كيقولوا لي لا غير كملي، دابا ان شاء الله واحد النهار غادي تطلع لك القناة. انا في الحقيقة ما نكذبش عليكم، صافي كنمل وكنيأس وكنبغي نحبس في خطره، وكنولي حتى ما كنحطش بزاف، صافي وليت ما بقيتش قاده حتى كنحبس، وكنولي يعيطوا ليا ويهضروا معايا كيقولوا لي لا الله يعطيك الصحة غير كملي ما توقفيش، ان شاء الله واحد النهار غادي تزيد القدام. هنا درت 2 معالق ديال الكليكوز وكنحركو مزيان. ملي نحسو بالشوكولاط ديالنا داب، كناخذ 2 وراق ديال الجيلاتين كنديرهم في زليفه ديال الماء، والماء يكون بارد، ما كنفزقوش الجيلاتين قبل حتى كيذوب لينا الشوكولاط، لان الا مشى حتى داب لينا الجيلاتين قبل الوقت والشوكولاط باقي ما وجدش راه غادي يضيع لكم وغترميوه، ما كاين لاش، غيمشي لكم في الماء. اللهم حتى كيذوب لكم الشوكولاط عاد باش تفزقوا الجيلاتين. صافي هنايا كيبان لكم الشوكولاط بلا خسر، ما تخافوش منه، غير استمروا في التحريك. والماء الكاسرونه اللي فيها الشوكولاط ما تقيش الماء اللي لتحت، ديروا الماء غير قياس. صافي هنا غادي نحيدها من فوق العافية وغادي نمشي باش نعصر داك الجيلاتين، دوك 2 ديال الاوراق، وغادي نديرهم فيها. انا غادي نوريكم غير كي داير الشوكولاط، كتقولوا راه خسر ولكن ما خاسر حتى شي حاجة. هانتوما كيبان لكم خاسر، هو راه ما خاسرش. صافي كنعصر مزيان، وعندكم الماء عصروا مزيان هاد الوراق وعاد ديروهم تما. من بعد ملي كنخلط هاد جوج وراق الجيلاتين كنزيد معلقه كبيرة ديال ال nappage. السر ديال هاد la pâte باش كتبقى لكم رطبه وكتبقى لكم مده طويلة وهي رطبه، هاد معلقه ال nappage، وما نكثروش السكر وما نديروش الكليكوز اكثر من القياس. وراها غتبقى عندكم هاد la pâte غير في المجر، غتغلفوها في البلاستيك وتغلفوها وتعاودوا باش ما يدخلش ليها الريح، وما ديروهاش في الثلاجة لان العدوه ديالها هي الثلاجة. وباش تبقى لكم طويلة بزاف، يعني تبقى لكم مده طويلة، غناخذوا الاحتياط ديالنا وغنشوفوا ال nappage والكليكوز والشكلاط والوراق ديال الجيلاتين واللوان، اي حاجة هنا خدمناها غادي نشوفوا لها التاريخ ديالها، ناخذوا التاريخ يكون طويل باش حتى الا بقات لنا هاد la pâte مده طويلة ما نخافوش منها. انا خدمت بها ديك الساعة لان كنت محتاجاها، ولكن نتوما البنات الا بغيتو تخدموها وبقات لكم ديروا لها التاريخ ديالها، ما فيها باس. تاخذوا واحد الوريقه وتلصقوا لها التاريخ ديالها وتخليوها في المجير، وتشوفوا التواريخ ديال المواد اللي خدمتوا بها وما تخافوا من حتى شي حاجة. هنا انا خديت الملون ابيض وكنزيدو، لان ضروري قبل ما تزيدوا السكر glacé قبل ما تزيدوا الالوان الاخرى كديروا الملون الابيض، لان باش كيفتح لكم هاد la pâte وكيعطيكم لون ابيض وكيبرق وزويون بزاف. قبل ما درت السكر البنات واللون انا درت الروح ديال الناطه ما بانتش، ولكن ان شاء الله في الفيديو الثاني اللي غتشوفوا ديال la pâte الثانية راه نفسها، غير الالوان اللي ماشي بحال بحال، دخلتهم في فيديو واحد وغتشوفوا تما. كندير الناطه وكنغربل السكر. هنا البنات ما غربلتش، ضروري تغربلوا السكر. المهم تلاهيت ونسيت ودخلته بلا ما غربلت، ولكن دخلوه غربلو صافي. هنا غندخل السكر ديالي ومن بعد نحيد هادشي كامل من فوق الرخامه، وغادي نحط انايا الخليط ديالي فوق الرخامه وكنزيد السكر وانا كنخدم فوق الرخامه، لان الخدمة ديال الرخامه ماشي هي الكاسرونه ماشي هي السلباط. صافي انا نحيد كلشي وغنمسح سطح العمل ديالي وغادي نخدم فوق الرخامه. كتجي الخدمة ديالها زوينة وكتساعدك وكتحكمي في la pâte ديالك كي بغيتي. هنا انا قلت لكم عندي نص كيلو ديال السكر glacé spécial، ولكن ما درتوش كامل الامانة. انا بقى ليا كاس ديال العنبه عامر، كاس من هاد نص كيلو بقى ليا عامر. البنات راه الا عندتو السكر راكم تدخلوا كيلو وغادي تهزوا، ولكن من بعد راه تولي لكم حجره وغترميوها. اللهم نديرو غير القياس، نديرو القياس ديالنا ديال السكر، نديرو القياس ديالنا ديال الجيلاتين ديال الكليكوز، وراه ما تخافوا من حتى شي حاجة. والسر ديال هاد la pâte كتبقى رطبه، وهي ديك المعلقة ديال ال nappage راه كتخليها لكم رطبه من داكشي. هنا كناخذ انايا اللون اللي بغيت، خديت الروح ديال ال pistache، وانتم ديروا اللوان اللي بغيتو وديروا الروح اللي بغيتو. المهم في الاول كديروا اما الروح ديال ال vanille ولا الروح ديال الناطه باش كتنكه لينا كاملة، ومن بعد كنبقاو نزيدوا النكهات اللي بغينا. هنا انا درت غير الروح ديال ال pistache وقلت صافي. الساعة بنتي ملي جات قالت لي ماما لا زيديها واحد شوية د اللون، على فزت انا شوية د اللون ال pistache جاني لون خطير. هانتوما كتشوفوا دابا ان شاء الله غادي نعطيكم اللون الاخر في la pâte الاخرى ديال commande اخر. كتبقى رطبه. زوينة بزاف. شوفوا شحال زوينة هاد la pâte، رطبه وما تخافوش منها ومنكهه. صافي دابا غندوزو la pâte الاخرى. راه نفس الخدمة البنات، هنا رانا دايرة الكليكوز، دايرة اللون الابيض، دايرة الجيلاتين، دايرة كلشي. نزيدكم غير روح الناطه ما كانتش بانت في الاول. صافي وغادي ندخل السكر ديالي. شتي الشوكولاط راه كيطلق داك الزيت ديالو، ما تخافوا منه حتى شي حاجة. هنا سكر glacé spécial، هنا ضربت يدي واحد ضربه ما شكيت عليكم، ما نقول لكمش على ضربه. لا اله الا الله محمد رسول الله. صافي هنا انا بديت نغربل في السكر لان دارت بيا في الاول، ما غاتش دار ليا بالثانية. كنغربل وكندخل في الاخر، غادي نحطها حتى هي فوق الرخامه وغادي باش نخدمها مزيان وندخل اللون ديالي اللي بغيت. ديما عمقمو، ديما مسحو، لان حياتنا وحياه الناس اللي كنخدموا ليهم راها امانه عندنا وماشي رخيصة حياتنا. صافي هنا كندخلو السكر اللي يكفينا، ومن بعد غندخلو اللوينات اللي خاصنا. انا غندخل اللون الاصفر والشويبي والزرق والزرق فونسي، ما نقول لكمش جاو الالوان واعرين خطيرا. اللون ديما لعبوا باللون غير بشوية باش ما ديروش اللون يكون ما يعجبكمش وتضيعوا فيها، ما كاينلاش. سيروا مع اللوان غير بشوية. هنا انا غادي ندير 4 تقريبا ديال الالوان باش يخرجوا ليا لون واحد. مازال غادي نزيد الشيبي في الاخر. هنا عندي الموف وعندي الازرق وعندي الاحمر، 3 ديال الالوان باش عطاوني واحد اللون اللي بغيته. انا درتها على الله، جلست كندير في هذا اللون في هذا اللون في هذا اللون باش انا ناخذ واحد اللون اللي انا باغياه. خرج لي اللون بحال بيجامتي حتى دابا عاد لاحظتها. هانتوما انا غادي نزيد هنا الشويبي، يعني دخلنا الازرق foncé وال mauve والشويبي والاحمر. هاد 4 ديال الالوان عطاوني لون واحد رائع. هانتوما تشوفوا، عقلوا على هاد الالوان الا بغيتوا هاد اللون هذا. بغيتو فاتح، انا غادي نخدم ثاني. شوفي اليد الاخرى دايرة ليها les gants، ثاني ما درتلاش لان مضروبة، ما قديتش نديرها ليها. في الاخر قاست يديا صبغتها ما عندي ما ندير، واخا كيدوروا فيا ولادي ديري les gants ديري les gants، les gants هما اللي ما نديرهمش. صافي اللون الثاني واللون الثالث وهذاك اللوين جا رائع، والصفر والابيض. هذه هي la pâte ديالنا، كنتمنى تعجبكم ما نكونش ثقيلة عليكم. شكرا لكم، شكرا بزاف، الله يجعلني نكون خفيفة على قلوبكم. نتمنى نتلاقاو في فيديو جاي بحول الله. مع السلامة.